سلام حبوباتي، إن شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحة جيدة يا رب. مرحبا بكم في قناتنا حياة دي زاد. أولا صليوا على الحبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام. اليوم يا البنات راني جبت لكم واحد الوصفة بعيدة عن الطبخ، وصفة إن شاء الله راح تفيدكم، وصفة طبية علاجية مليحة للمناعة، تقويها تعززها يا البنات، وراهي مضادة للالتهابات ومضادة أيضا للأكسدة. عبارة عن سيرو. هذا السيرو راح نخدمه في الدار كما قلت لكم بأعشاب طبية. راني جربته على عدد من أفراد الأسرة، فيهم المريض بالسكر، فيهم المريض بالطنسيون، فيهم المريض بالكوليسترول. إن شاء الله تفيدكم حتى نتوما يا البنات، وان شاء الله يا ربي تلقاو عليها راحه وتلقاو عليها نتيجه. وكما رانا على بالنا كامل باللي هذه السمانه راهي سمانه على قريب، واحد يقول لك راسي يوجع، مفاصلي يوجعوا، حلقي يحرق، المهم كاين اللي يحكموا الفراش سيرتو الكبار بساكن، المهم وراهي تروح وترجع، هذا هو المشكل فيها. وكاين اللي يشكوا في رواح امراض بالاوميكرون بالكوفيد. المهم ربي ينجينا وربي يرفع علينا هذا الوباء والبلاء. نفوتوا لوصفتنا يا البنات، راهي مقاديرها موجوده في البيت، كما قلت لكم، واللي موش موجود عند العشاب بسعر جد يعني بسيط. المهم هنايا جبت الماء البنات، السكر، القرنفل، الخنجلان. هذه الكميه تاع الخنجلان يا البنات هي مشريه ب5000، وحبه سيطره ولا حبه متوسطه تاع قارص. من بعد البنات المكونات اكوتي، نجيب كاسرونه او طاوه ونصب فيها هذاك الماء. هنايا البنات الماء من الاحسن يكون معدني بدرجه حراره الغرفه. نفرغ هذاك الكاس يا البنات في الكاسرونه، نضيف عليه الفنجال تاع السكر. هنايا البنات الفنجال كل وحده والفنجال اللي تستخدم. باه ما نحيوس ما نقطعوا الشك باليقين، راح نقيس لكم بالمغرفه تاع العشاء الكبيره. هنايا البنات ما حبيش نقيس سما بالميزان، منهموش كامل عندنا ميزان. كاين اللي عندهم كما كاين اللي ما عندهمش. كي قست هذا الفنجال يتجا 4 مغارف كبار تاع شاي البنات مليانين سكر، وراح نخدموا بنفس الملعقه هذه، راح نقيسوا بها القرنفل يا البنات. القرنفل اللي هو الطيب، على بالنا كامل باللي راه عنده فوائد، ومضاد للالتهاب ومضاد ايضا للاكسده. هنايا البنات القرنفل مبكري نداويو به، ومليح ايضا لالام المفاصل والالتهابات ايضا المفاصل. هنايا الخنجلان اللي هو ممكن جديد عليكم. الخنجلان يا البنات هو من عائله الزنجبيلات. فيه المطحون. هناك تروحي عند العشاب ويسقسيك يقول لك مطحون ولا عروق، انتوما خيروا العروق باه ديروا الوصفه هذه، وراه صلب جدا. الزنجبيل نقاوه بيض والطعم تاعو حار وحلو، والخنجلان هذا نقاوه خشبي اللون تاعو، والطعم تاعو ما بين الحروريه الحار وحامض، وراه الصلب كما قلت لكم. نحاول ندير فيه ديتخي، نفتحه شويه هكا، اكيد نغسل مليح، نخير 2 عروق صغيرين يا البنات، نغسلهم مليح، ندير فيهم ديتخي ونحطهم مع هذاك الماء والسكر والقرنفل. وراه ايضا مضاد للاكسده ومضاد للالتهاب، وتاع بكري كانوا يستخدموه كعلاج لاغريب وعلاج للسعله، وهنايا التهاب الحلق، ولا هنايا هذاك الحريق اللي نحسوا به في الحلق تاعنا او الحنجره. ومن بعد البنات نخلط المكونات مليح وندي نحطهم فوق نار متوسطه، بيزما هما نستناوهم يغليو يا البنات. اول غليه ليهم نلوح لهم يا البنات القارص او السيترو. هنايا البنات مش راح نخدم بالحبه كامل، قلت لكم خدمت بحبه متوسطه. نجيب الحبه هذيك نقسمها على النص تاعها راح ندي منه نص، يعني راني خدمت بربع حبه تاع قارص. نقسمها هكذا دي مورسو، ومن بعد منين نلقى هذاك الخليط تاعنا اللي حطيناه في الكاسرون راح حطيناه فوق النار يغلي لنا. هز اول غليه ندي يا البنات نلوح فوق هذا القارص
ونخليه يغلي بالتمام يا البنات، وركزوا معايا مليح، يغلي 10 دقائق ونطفي عليه ونخليه يبرد. البنات برك اللي تحب تحوس على فوائد الخنجلان في جوجل، راهو اسمه باللغة العربية الخلنجان، تسمى هكا كي تجيو تحوسوا تلقاو عليه، حوسوا اكيد راحين تلقاو في كل فوائده مليح، حتى الكونسير عافانا الله واياكم ان شاء الله يا ربي. وهنا يا البنات كما راكم تشوفوا بعد ما طاب لي خذ هذا اللون شغل هكذا الذهبي، وكل ما يقعد كل ما يدي لون اسمه يقساح اكثر. ومن بعد كما قلت لكم طفينا عليه خليناه برد، ووجدنا له زجاجه. هنايا زجاجه تكون يا البنات محكمه الغلق، سما تغلق مليح، ورانا نيطوايناها بيا، سما تكون بيا نيطوايي وبخوبخ باه نقلبوها بخوبخ بيا ويروحوا لها لي بكتيريا لي بكتيري، نحطوها تغلي فوق النار فوق في تغلي في الماء، ومن بعد الغلي نجبدوها ونحطوا فيها هذا الخليط يا البنات، نحيو منه هذاك القرص او لي مورسو تاع السيترو، ونفرغوه به بالمكونات اللي فيه هكذا، ونخليوه. هذا الخليط يا البنات راهو عبارة عن سيرو، كيما السيرو اللي نشريوه من لا فارماسي، موش تيزانه يا البنات تروحوا تقرقعوه كامل وثم لا، هذا راهو عبارة عن سيرو يتشرب في أوقات معينة، عنده مدة صلاحية، مدة صلاحيته هي 3 أشهر. وانتم يا البنات من الأحسن خدموا بكميات صغيرة، وكل مرة سما خدموا حاجة جديدة خير. وكما راهو هكذا صالح لمدة 3 أشهر. يتكل يا البنات يتكل في الليل قبل النوم، من الأحسن ما تشربوش وراه الماء، دوك نعتلكم لا دوز اللي نشربوها. وأيضا حاجة برك راهو ممنوع منعا باتا على المرأة الحامل، البنات المرأة اللي أنسانت ما تشربوش من بعد سدحي ليا ما تشربوش يا البنات، راهو ممنوع عليها. اللي في كرش حبيبي راهو ممنوع عليها. وايضا ممنوع المرضى اللي عندهم حساسية من الزنجبيل ولا الخنجلان، ولا عندهم حساسية من القرنفل اللي هو الطيب. وهنا يا البنات كما راكم تشوفوا عندنا المغرفة الكبيرة تاع العشاء، المغرفة تاع النص، والمغرفة الصغيرة تاع القهوة. حنايا رايحين نانيليو المغرفة الكبيرة باه ما نستعملوش دي دوز كبار، منها ايضا لي دوز الزيدين تاع الحرورية، منها عفوا الاخر هذاك الخنجلان حار والقرنفل حار، اكيد قادر يسبونا سم حوايج تسبونا كي نقولك التهابات المعده، الاستوما يضرونا في الاستوما، سما نانيليوهم مكله نستعملوا ملعقه هذه تاع النص نشربوها كما قلت لكم قبل النوم. اللي يشوف السعله تاعو حاده يشربوه مغرفه الصباح ومغرفة في الليل قبل النوم. واكيد يا البنات راح تبان نتائجه بالمداومه، داوموا عليه او ما فايت 3 ايام، وان شاء الله يا ربي يفيدكم، وان شاء الله يا ربي يرفع علينا هذا الوباء والبلاء. رانا وصلنا لنهايه لا فيديو، ما تنسونيش بدعائكم، وان شاء الله يا ربي يفيدكم وتدعيوا لي. الى اللقاء.